بارك الله فيك سيدو المدير، الله يحفظك خويا. هذه 207 1.6 HDI 92، درنا لها يا ربي شا بدلنا لها membrane تاع الغازوال، هذه complet كاع في البوجو جابها لنا السيد، وال kit de chaîne. هذه مقيه ما شاء الله. شوالا الموتير كان سامح، كان موسخ بزاف، رانا نديرو لها في ال nettoyage général complet باش يكون فرحان. هو جا دار entretien au moins يديها نقية على النظافه. وين نقي الله يبارك ما شاء الله، produit نقي. ولكن جماعة راني تكلمت عليه déjà produit، بزاف اللي سقساوني عليه باش راك تنقي سمير، باش راك تنقي. شوف خوتي، غادي كون نهضر عليه produit غادي يزيدوا فيه، هذه غير يديروها معلومة في راسكم. اي حاجة تكلمت عليها لقيتها زادت ال double، علاه ما على باليش. بالك من page طالعه يقول لك هضر عليه راه يخدم به، نزيدوا له في السومه. اللي يبغي يعرفه produit ولا يرسل لي غير message ولا يجي الورشة، مرحبا به. الا كان هنا في وهران نقولها له نوريه له كاع ماشي مشكل، بصح هكا في les commentaires وكاع توريه، والله يا خوتي لا يزيدوا علينا فيه، وحنا نخدموا به كي شغل نقوا به، غادي يغبنونا لو كان يزيدوا فيه وحنا نعاودوا به les révisions تاع les moteurs وكاع كلشي نقوه به، ينقي لنا la calandre، ال bloc، ال culasse، بلاصة تاع soupape، كلش كلش. même هنايا في البلاستيك وفي حاجة شابه ما ياكلش les fiches وكاع. بناوه تاني نقوهم به. شو جونطا تاع كيف يدير لها عندك حلوة الله يبارك. بعد الماء تشو ليها ضرب ليها عندك جونطا كي دار لها، même بناوات نقوهم به. روح خوتي موتور موديل روح. الله يعطيك الصحة. شو الكاش كيف دار؟ هذا تعرف تشوفه كي كان من قبل كحل كحل بالزيت. شو التيربو كلشي ولي chromé فيه، مازال هذه مازال la finition، هذا غير نقول produit قبل ومن بعد مازال صح. شوف شو كيف يدير هنا الزيت ما كاش.